الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأحسنه تقويما، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وزملائي الأعزة، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الصلاة وأهميتها. يا إخواني وزملائي، إن الصلاة فريضة إسلامية أكيدة، إنها ركن متين للشريعة الإسلامية، إنها أساس قوي للحياة الإسلامية، إنها بناء عظيم يقوم عليها الصرح الإسلامي، إنها مكيال للصلاح والفلاح، إنها مقياس للنجاح والرشاد، إنها شعار الصالحين وصيمة للمتقين، إنها غذاء الروح والنفس، إنها تسلية للهم والحزن، إنها قرة العين والقلب، قرة النفس والروح، إنها تهذب النفوس الخبيثة، إقامتها إقامة الدين وهدمها هدم الدين. يا إخواني، لها منافع جسيمة، لها فوائد غزيرة. أيها الإخوة، ناهيك بأهميتها أن الصوم واحد، والزكاة واحدة، والحج واحد، وعقيدة التوحيد واحدة، لكن الصلاة متعددة لكل وقت ولكل حال. هذه الصلوات الخمسة، هذه صلاة الجمعة وغير ذلك. ناهيك بأهميتها أن الزكاة لا تؤدى إلا في فقراء المسلمين، أن الصوم لا يجد إلا في الشهر المخصوص، أن الحج لا يؤدى إلا في المكان المخصوص، لكن الصلاة حررت عن القيد والخصوص، فجعلت لها الأرض كلها مسجدا برا وبحرا فرا وسريا. فيا إخواني، عضوا عليها بالنواجذ ولا تغفلوا عنها في أي حال من الأحوال، وإلا يكون الخسران العظيم. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.